إن شاء الله. فتكون الأسئلة في اللغة العربية. الأسئلة تكون في اللغة العربية وتجيبون باللغة العربية. طيب إن شاء الله. الأسئلة تكون باللغة العربية، فأسألكن في اللغة العربية، السؤال يكون في اللغة العربية والجواب كذلك. الأسئلة والأجوبة تكون في اللغة العربية إن شاء الله. إن شاء الله. فلنبدأ إن شاء الله. هل حفظتم الحديث والمفردات والفوائد إن شاء الله؟ فلا تنظروا في الكتب، لا تنظروا في الكتب. وبالنسبة للطالبات لا أعرف أسماءكن، فأسأل السؤال وأنتم تجيبنا بترتيب الجلوس في الصف. मैं खुद शराहत कर दूंगा। ठीक है। देखिए तालिबात के नाम मुझे मालूम नहीं है, मैं जो सवाल करूंगा वो आप तरतीब से जवाब देंगे। आप सबसे पहले होंगे, ओके, उसके बाद आप होंगे, उसके बाद फिर उसकी पिछली सफ में इसी तरह होगा। जो सवाल होगा एक के बाद एक जवाब देंगे, क्योंकि नाम मुझे नहीं मालूम है। हाँ, फलनब्दा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا عطس أحدكم. أكمل الحديث. طيب أكمل. وليقل له أخوه أو صاحبه يرحمك الله. نعم. فإذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم. طيب. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا أكل أحدكم فليأكل. أكمل. لا يحتاج، بس أكمل الحديث. عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه، وإذا شرب فليشرب بيمينه. فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بشماله. طيب اذكر الحديث الذي ذكره المؤلف بعنوان من آداب السلام. ما هو الحديث الذي ذكره المؤلف بعنوان من آداب السلام؟ الحديث الذي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب السلام، ما هو الحديث؟ ما هو الحديث الذي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب السلام؟ عن أبي هريرة ليسلم الصغير على الكبير. نعم إن شاء الله. يسلم الصغير على الكبير ولا المال ولا القائد والقليل على الكثير. لو ذكرت
رواه البخاري وأحمد واللفظ لأحمد هذا أحسن وأفضل، وفي رواية لمسلم والراكب على الماشي. طيب، اذكروا الحديث الذي ذكره المؤلف من آداب لبس النعل. الحديث الذي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب لبس النعل. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن أبي هريرة، الحديث مروي عن أبي هريرة. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: اذا انتعل احدكم فليبدا باليمين، واذا انتزع فليبدا بالشمال لتكن اولهما تنعل واخرهما تنزع. رواه البخاري ومسلم. وآخرهما تنزع. طيب، ما شاء الله. ليكن اليمنى لتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع. رواه البخاري ومسلم. طيب، فأسأل الآن من الطالبات أكملي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الله إلى من. أكملي الحديث. لا ينظر الله إلى من جرى صوته خيلاء. نعم. رواه من؟ رواه البخاري ومسلم. فتذكرون التخريج الراوي. طيب، الطالبة التي بعد اذكري الحديث الذي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب العطاس. أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا عكس أحدكم فليقل الحمد لله. وليقل له أخوه وصاحبه يرحمك الله. فإذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم. طيب، ما شاء الله. طيب، الطالبة التالية أكمل الحديث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أكل أحدكم فليأكل. بيمينه، وإذا شرب فليشرب بيمينه. نعم. فإن الشيطان يأكل بشماله. طيب، التي بعد اذكري الحديث الذي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب اللباس. فنبدأ من هنا. نعم، هكذا الترتيب. نعم. الطالبة التي بعدها. الحديث الذي ذكره المؤلف من آداب اللباس. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الله إلى من جرى ثوبه خيلاء. ما شاء الله. طيب، أكملي الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليسلم الصغير على الكبير. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليسلم الصغير على الكبير والمار على القاعد والقليل على الكثير. رواه البخاري
واللفظ لأحمد واللفظ لأحمد. واللفظ لأحمد في رواية لمسلم والراكب على الماشي. والراكب على الماشي. طيب التي بعد الحديث الذي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب الأكل والشراب. الطالبة التي بعد. وإذا شرب فليشرب بيمينه فإن الشيطان يأكل بالشمال ويشرب بشماله. طيب عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. نعم. طيب اذكري الحديث الذي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب العطاس. الطالبة التي بعدها من آداب العطاس. وليقل له أخوه فإذا قال له يرحمك الله رواه البخاري. طيب إذا عطست فماذا تقولين؟ فالحمد لله. فإذا قالت لك زميلتك الحمد لله بعدما تعطف فماذا تجيبين؟ يرحمك الله. وماذا يقول العاطف في الجواب؟ يهديكم الله ويصلح بالكم. طيب الطالبة التي بعد أكملي الحديث. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا انتعل أحدكم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تزع لتكن اليمنى أولهما تنعل. تنزع. طيب الطالبة التي بعدها اذكري الحديث الذي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب اللباس. كم طالبة باقية؟ طيب اثنتان من الطالبات. طيب اذكري الحديث الذي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب الأكل والشرب. رواه مسلم وأبو داود. رواه مسلم وأبو داود. طيب
اذكري الطالبة التي بعدها، الطالبة الأخيرة. الحديث الذي ذكره المؤلف من آداب السلام. शेख तालिबात पूरी होगी और मैं 2 हफ्तों से एब्सेंट لا بأس إن شاء الله. नेक्स्ट टाइम إن شاء الله. شيخ عندي سؤال، هل يجوز لما يعتذر أحد ليجيب مثلا المرأة يمكن أن تجب يرحمك الله أو قل يرحمك الله؟ يرحمك الله، حسب الصيغة، لأن كل ما ورد في القرآن أو في الحديث خطب للرجال. القرآن الحديث المخاطبة للرجال، ولكن النساء تشمل في المخاطبة. لأن أحد يقول لي أن في الدعاء ما يحتاج أن يقول. لا، الرجال يقولون صيغ الرجال والنساء تقولين صيغ النساء إن شاء الله. فهذا هو الصواب. فهناك طالبة اكتمل. طيب، فكل طالب أسأل منه إن شاء الله سؤالين، سؤال من المفردات وسؤال من الفوائد. طيب، ما معنى الصغير على الكبير؟ الصغير على الكبير، صغير السن على من هو أكبر منه سنا. طيب، أذكر فائدة من أهم الفوائد آداب اللباس، من آداب اللباس. طيب، أذكر أي فائدة من الأحاديث الخمسة؟ فضل إفشاء السلام. طيب، ما معنى الشيطان؟ ما هو الشيطان؟ هو الجني الكافر، كافر، ويطلق على كل من خرج عن الطاعة من الجن والإنس. لازم تحفظون كما ذكر في الكتاب. العلم هو الحفظ، العلم هو الحفظ. فأنت عالم، فعليك أن تثبتها بالحفظ، بالحفظ أحاديث وبحفظ الأشياء الأخرى الضرورية. لا بأس، المطلوب تحفظون. طيب، أذكر أي فائدة من فوائد من آداب الأكل والشرب. طيب، اذكر أي شيء، أي فائدة تحفظها من الأحاديث الخمسة. لا أذكر. الكل باليمين مذكور في الفوائد. المعتمد الفوائد التي ذكرت في الكتاب، المعتمد الفوائد التي ذكرت في الكتاب، لا نقدر نعتمد إلا الفوائد. هناك فوائد أخرى كثيرة بدون شك، هناك فوائد أخرى كثيرة، ولكن المعتمد عندنا الكتاب. فعليكم أن تذكرون لما نسأل الفائدة التي ذكر في الكتاب وليس خارج الكتاب. طيب، ما تحفظ أي فائدة من الفوائد. طيب، ما معنى إن تعالى؟ الطالب ما معنى إن تعالى؟ إن تعالى لبس النعل، إن تعالى لبس النعل، والنعل الحذاء وهي مؤنثة. طيب، هل حفظت الفوائد؟ من آداب الصلاة. من آداب السلام. أول فائدة حفظتها. الله خير. الأسئلة الذي هذه نموذج الأسئلة، نموذج أسئلة للامتحانات. فالامتحانات تكون نفس الأسئلة، فلازم تحفظون الفوائد إن شاء الله. طيب،
ما معنى بالكم؟ بالكم أي حياتكم. حالكم وشأنكم. حالكم وشأنكم. بالكم حالكم وشأنكم. اذكر فائدة من فوائد آداب العطاس. طيب أكمل الفائدة. مشروعية حمد الله، أكملها. مشروعية حمد الله على نعمة العطاس. لا، لم يذكر هذا. مشروعية حمد الله والتشميت عند العطاس. والتشميت عند العطاس. أوكي. الطالبات. الطالبة الأولى، ما معنى انتزع؟ انتزع. خلع. خلع. طيب اذكري فائدة من أهم الفوائد آداب لبس النعل. الفوائد التي ذكره المؤلف تحت عنوان من آداب لبس النعل. أي فائدة من آداب لبس النعل؟ اذكريها باللغة الأردية. طيب أسمح لكم أن تذكري باللغة الأردية. اذكريها باللغة الأردية. طيب الطالبة التي بعدها، ما معنى إذا أكل؟ أراد أن يأكل. طيب اذكري أي فائدة من فوائد من آداب الأكل والشرب. نفس الحديث. فوائد سهلة. وجوب الأكل والشرب باليد اليمنى ما لم يمنعه عذر. النهي عن التشبه بالشياطين. الفائدة الثانية. الثالثة، ثبوت أكل الجن وشربهم على الحقيقة. على الحقيقة. طيب ما معنى خيلاء؟ خيلاء. الطالبة التالية. الخيلاء. خيلاء. لا ينظر الله إلى من جر ثوبه خيلاء. ما معنى خيلاء؟ نعم. وإعجابا وتعاظما. تكبرا وإعجابا وتعاظما. طيب اذكري فائدة من فوائد من آداب اللباس. طيب اقرأي من الكتاب. اقرأي. تحريم إسبال الثياب. طيب بعد الثانية. الوعيد الشديد لمن جر ثوبه خيلاء فلا ينظر الله تعالى إليه. الثالثة. من نعيم أهل الجنة نظر الله إليهم ونظرهم إليه. نظر الله إليهم ونظرهم إليه. طيب الطالبة التي بعدها، المار على القاعد. ما معنى؟ على الجالس. طيب اذكري فائدة من فوائد من آداب السلام غير الفائدة الأولى. فضل الجماعة. طيب ما شاء الله. الطالبة التالية، ما معنى يهديكم الله؟ اذكري فائدة من فوائد درس من آداب العطاس. من آداب العطاس. حمد الله دائما ولا سيما عند النعم. ما شاء الله. الطالبة التالية التي بعدها، بيميني. ما معنى بيميني؟
يده اليمنى، يده اليمنى. طيب اذكري فائدة من هذا الدرس من آداب الأكل والشرب. اليسار تقديم اليمين، استحباب تقديم اليمين، ما في ما على كل ما في ما في ما في كل تقديم. لا يوجد هذه الفائدة. المؤلف ما ذكره. اقرأي من الدرس أهم الفوائد من آداب الأكل والشرب. وجوب الأكل والشرب باليد اليمنى ما لم يمنعه عذر. النهي عن التشبه بالشياطين. طيب وجوب الأكل والشرب على الحقيقة. طيب الطالبة التالية، ما معنى فليقل الحمد لله؟ أي فليقل العاطس الحمد لله، وذلك شكرا لله على نعمة العطاس. طيب أكملي الفائدة من فوائد هذا الدرس من آداب العطاس. التودد إلى المسلمين، أكملي هذا. التودد إلى المسلمين ومعاملتهم بالجميل والدعاء لهم. التودد إلى المسلمين ومعاملتهم بالجميل والدعاء لهم. طيب ما معنى ليسلم؟ واللام لام الأمر. واللام لام الأمر. المؤلف ذكر من فوائد هذا الدرس، يعني من فوائد آداب السلام، حرص الرسول صلى الله عليه وسلم على دوام المحبة والاحترام بين المسلمين. هل هذا صحيح؟ هل المؤلف ذكر هذه الفائدة في باب من آداب السلام؟ السؤال من الطالبة الخاصة، الطالبة التي عليها الدور، صحيح هذا؟ صحيح. طيب التي بعدها ما معنى جر ثوبه؟ حتى لامس الأرض. طيب هل تذكرين فوائد هذا الدرس؟ طيب الطالبة التالية التي بعدها، المار على القاعد. ما معنى المار على القاعد؟ اذكري فائدة من فوائد هذا الدرس من آداب السلام. فضل إفشاء السلام، نعم. توقير الصغير للكبير، توقير الصغير للكبير. هل هناك طالبة باقية؟ طيب
अलजुमा अलकादिमा मिनल हदीस अस्सादिस इलल हदीस अल आशिर, मिनल सादिस इलल आशिर इंशाअल्लाह। علينا أن نحفظ يا شيخ. هكذا تحفظون الحديث وتحفظون المفردات وتحفظون الفوائد، ولكن تحفظون جيدا. हाँ जो सवाल करें जोर से कीजिए ज़रा। हदीस नंबर 6 है ना, यानी 6, 7, 8। देखिए 6, 7, 8 थोड़ी सी लंबी हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन याद ऐसे होना चाहिए कि उसके फ़वाइद बाकायदा सुना सकें। ठीक है, 6, 7, 8 सिर्फ 3 हदीसें हैं, लेकिन उसको सही तौर पर याद कर कराइए। और हमारे सवाल भी यही होंगे जैसे कि हम लोग अब पढ़े हैं। जी मिनल ऊला لا الحين اكتملنا الحديث الخامس فنبدأ من السادس أحسن، يكون أسهل أحسن للمراجعة। तो 3 हदीसें हैं ना, 6, 7 और 8। अगर आज क्लास में कोई नहीं है तो आप लोग बता दिया कीजिए कि अपने उसमें अपने ग्रुप में, ताकि दूसरे जो नहीं हैं वो याद कर सकें। ठीक है, फिर खोल लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर लीजिए बाब ज़कातिल उरूद। आप लोग जो कर लिए ना कापी,